الراجل كان بيحفر في الارض بالصدفه، وفجأه خبط في كابل كهرباء ضغط عالي مدفون تحت الارض، وهو بيرفع السلك من على الارض اتكهرب فجأه ووقع مغمي عليه. لما فاق حس ان في طاقه بتخرج من كفوف ايده، اكتشف ان ايده بقت بتحس بالكنوز المدفونه تحت الارض. في الاول افتكر ان دي هلوسه، فبدأ يهزر، والمفاجأه ان الكنوز فعلا ظهرت قدامه. ساعتها فهم انه بقى عنده قوه خارقه. في اللحظه دي مديره في الشغل صرخ فيه وقال له: انت كسول، هخصم لك من المرتب. الراجل اتنرفز، رمى العده وقال له: خلاص انا مش راجع الشغل تاني. بعد كده راح محل تحف وقدم لست صاحبه المحل، ورقه نقديه عمرها 200. سنه الست طلعت ادواتها وفحصتها كويس جدا، وقالت له: انا ممكن اشتريها ب 10000 دولار. الراجل ما كانش مصدق وقال في نفسه: ده مبلغ ضخم. الست لاحظت تردده فقالت له: طيب ازود كمان 10000. ساعتها وافق فورا وباعها لها. بعد ما خلصوا دفعت له 2000 دولار عربون، وقالت له: اي كنز تلاقيه بعد كده تعال بيعه لي انا. لما رجع البيت كان طاير من الفرح، عامل 20000 دولار في يوم واحد. تاني يوم راح الجنينه يحاول يحس بالكنوز بايده، لكن لما حفر شويه لقى الارض مليانه زباله، فقال يغير المكان. راح بعد كده ناحيه تانيه يدور، وفجاه شاف نور احمر طالع من تحت الارض. اكتشف ان في عملتين ذهب عمرهم 1000 سن ومدفونين على عمق 5 متر. قال كلمتين كده وفجاه العملتين طلعوا قدامه. في اللحظه دي راجل عجوز شافه ومعاه العملات، مسكهم وبص فيهم كويس وقال له انهم نادرين جدا وليهم قيمه تاريخيه، وجامعين التحف هيدفعوا فيهم ملايين. الراجل العجوز عرض عليه $1,000,000 يشتريهم منه. ساعتها العامل فهم ان الارض تحت رجليه مليانه كنوز حقيقيه، وفي الاخر وافق وباعهم، والعجوز دفع له $1,000,000 في ساعتها.